صباح الخير صحاباتي، كي راكم؟ كي صبحتوا؟ ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في la vidéo نتاعي. اليوم بغيت ن partager معاكم مواعين كنت شريتهم باسعار روعه، عجبوني بزاف، بغيت ن partager هم معاكم باش نستفادوا كاع. C'est vrai المواعين طاحوا شوية، بصح هادو لقيتهم prix شباب بزاف، وعلى بالي غادي يعجبكم تاني نتوما. وهاد الصوالح كاع اللي شريتهم اي وحده فينا تسحقهم. الحاجة الاولى هاد les boîtes تسحقوهم في la réfrigérateur، تسحقوهم في les placards، تنظموا فيهم صوالحكم. شريتهم 10 mille. هادو كاع اللي باغي نوريهم لكم انا شريتهم en deux fois، شريت خطره وعاود شريت الخطرة الزوجه، ما استعملتهمش، دسيتهم كاع باش حتى ن partager هم معاكم. قلت لكم هادو يديروا 10 mille. كاين كيما هكا الكبار وكاين واحد اخرين صغار، كي تبقى لك ماكله ولا وديريها تبغي ديريها في الفريجيدير ثاني كاين كيفهم وهما صغار، le même prix ثاني يديروا 10 mille. في ال qualité دايرين غير كيما هادوك البيوض اللي كنا نشروهم 20 mille، 25 mille، la même qualité ونفس الحجم وكاع غير كيف كيف. وشريت ثاني هادي كانت خاصتني، هذه هي ال meilleure râpeuse، هذه هي المليحه. دوك نوريكم، كانت عندي واحدة اخرى في موديل واحد اخر، كاع كي تزوجت شريتها وما عجبتنيش، ما ماشي. دوك نوريها لكم، جاية فيها القرن تهرست لي. Par contre هذه جاية pratique، وهذيك هي حنا نسحقو غير هادوك زوج، نسحقو ال râpeau في الغليظة ولا ال râpeau في الرقيقة. هذه شريتها 10 mille. هادو كاع الصوالح اللي نوريكم فيهم شريتهم 10 mille. هادو ثلاثة، plutôt ربعه، كنت شريتهم في بالي 35 mille ولا 45 mille، والله ما عقلت. بصح شوفوا فيهم القرن، déjà الكبيرة اللي نستعملها بزاف هاد ال rose طرطقت لي، صاي ما قدش نستعملها. وهادو زوج، هاد ال beige وال bleu، ما يصلحوا لوالو. كيما هادي جاية رقيقه ما ترابيش في الرقيق، هادي تلقاي غير الماء تما يدور تاع ديك الخضرة ما ترابي. المهم ما تصلح لوالو، كي كنت تلقوهم غير évitez وهم، ما تشروهمش، ماشي مليح. انا عجبتني الاخرى دير 10 mille و pratique، نرابي في الغليظة ونرابي في الرقيقه. وشريت ثاني هادي نرفد بها الشامية ان شاء الله في رمضان، نقد نرفد بها يا ربي البسبوسه، خبز تونس، و même temps نقطع بها. وشريت ثاني هادي، اللي متبعيني من بكري على بالهم بلي انا هادي وعندي كيفهم، عندي في هاد la couleur. وشريت وحده parce que لقيتها تاليه، لقيت la couleur في la couleur لقيتها تاليه، لقيت في ال blanc مانيش عاقلة تاني شاه. المهم انا عندي هاد la couleur بغيت ن compléter، عندي كبار وعندي وحده من الصغيرة وزدت لها وحده. هادي تاني شريتها 10 mille. وهاد البواده تاني شريتهم 10 mille، نسحقهم بزاف، يجي فيهم اللي يشري كيفي الفرينة تاع 10 كيلو كاع تعمري هنايا فرينه سميد وتقدي دسي même فيهم صوالح. انا شريتهم للكاطو ثاني للعيد، كانت عندي كيفهم، ماشي كانت عندي، مازالت عندي كيفهم، وهي كل البسينه جاية مهوده مدحدحه وقصيره. هذيك شريتها في شعال 25 mille. شتو la période تاع رمضان والعيد صوالح يزيدوا. هادو لقيتهم ب 10 mille، profit يت شريت زوج. وشريت تاني هادي، كنت مسحقيه حاجة نرفد بيها تجي رقيقه. انا كي نخدم par exemple الشامية نقطعها رقيقه، وهذيك اللي تجي غليظة اللي تجي عريضة ما ترفدليش كي من هاد الزوجه. انا بديت بالاولى، هذه اللي محلولة في الوسط، هذه اللي مثقبه هي اللي شريتها، قلت لكم شريت en deux fois. ومن بعد كي لقيت الزوجة ثاني profit يت، قلت 10 mille نعاود نشري بالك نسحقها، بصح شوية عريضة en cas نقطع بالعريض. انا اللي نسحقها هذه رقيقه parce que غير انا ونسيبكم تما généralement نقطع غير morceau رقيق، même كي نخدم هذيك pâtisserie ولا dessert ولا l'essentiel في زوج pratiques نسحقوهم. وشريت ثاني هادي، كنت شتوني كنت ندير البطاطا ولا نبغي نمرسها نديرها غير بالفرشيطه، ما كانش عندي. Déjà انا هاد الصوالح كاع اللي شريتهم ماشي زيادة، كاع نسحقهم وكاع ما عنديش، زعما ماشي راني نجدد ولا راني نوجد رمضان ولا ما عنديش، زعما هادي pour la première fois راني نشريهم نسحقهم. وثاني لقيتهم bon prix، هادو كاع 10 000، في حانوت واحد اخر ما تلقوهمش، زعما ما تلقوهمش 10 000. هادو شريتهم من حانوت والله ما عقلت على اسمه، المهم العباسيات، شريتهم من 400، هذاك الحانوت اللي راهم جيت en face للجامع. وشريت ثاني هادي، تعرفوني انا شوية موسوسه، نبغي كي نطيب نحط، نكون منقيه ال potager، نقعد كل ما نحط ديك المغرف وانا نطيب نعاود نمسح موراها. على بالي بلي نتوما كاع موسوسات كيفي. هيا شريتها هادي ثاني، شريتها 10 000، وكاين اللي بيعها 15 000، لقيتها في حوانيت واحد اخرين 15 000. هاد الحانوت اللي راني نقول لكم عليهم، اللي عليه اللي en face للجامع تاع ال400، يبيع كلشي ب 10 000. وهادو شريتهم صح كاع خاطي، ماشي مانيش عاقلة شحال le prix. المهم شريتهم، عجبني الشكل تاعهم. هادو شريتهم ماشي في هذاك الحانوت، شريتهم ال400، شريتهم parce que عجبوني، قلت لكم الشكل تاعهم. عندي موديل واحد اخر تاعي تاع زاج، دوك نوريهم لكم. وهادو شريتهم ما عرفتش نستعملهم، كانت خاصتني هادوك تاع ماشي jetable، ما لقيتش، وكوني باغي ندير dessert، جبتهم هادو غير بلاما. نوريكم les ramequins تاوعي اللي ندير فيهم ال dessert، تاني تاع زاج شابين. شريتهم في شعال؟ شريتهم 35 000 للواحد، شريتهم من عند سميره، حانوت اسمه سميره، ماشي مرا. العباسيات يعرفوا الحانوت تاع سميره، يبيع de luxe بصح يبيع شوية غالي. المهم شريتهم عليه، تاني يجي فيهم شباب هكا ال dessert، في الحطه تاعهم شابه، هذيك الزجاجة التحتانيه غليظة تاع كي تقعد تبان مع راني درت لكم فيهم واحد ال dessert شحال خطره في رمضان وكاع، راني دارتهم في la chaîne. المهم هادو شريتهم زعما في شعال وما همش كاينين دروك، والحاجة اللي ما تكونش انا نبغيها، حاجة اللي تقلال ولا ما توليش تنباع نبغيها، تما راني نستحفظ عليهم. وشريت هادوك تاع قرن، هادوك لا طرطق ولا تهرس بحر عليه، وكان المواعين عزاز عليا من تهرس لي حاجه، parce que كي نشري حاجة باغيتها عجبتني عليها، كي تهرس لي تغيضني. كاين شي صوالح شي كاع ما على بالناش بيهم. وشريت تاني هذا، ça y est هنا في بالي كملت تاع 10 000، هادو شريتهم 20 000. انا شريتهم 20 000، بصح من بعد قعدت نلقاهم 18 000، كاين اللي يبيع 18 000 للواحد. وبالك شفتو في la photo كي بديت الفيديو، راني حاطتهم كاع service هذاك تاع اختي شراته وصورته، هي شرات كاع service فيه six bols، six assiettes هادو creux و plats والكبار، وفيهم تاني كي saladier صغير. انا شريت غير هذا، كون نحكي لكم l'histoire. انا هذاك ال service دوك نوريه لكم، عندي داك ال service زعما درت في راسي تهرس لي ال creux تاعه. service انا جبت غير 3 pièces، زعما انا ونسيبكم، والثالث جبت en cas يتهرس يقعدوا لي زوج. Finalement هذا ال service تاعي اللي نقول لكم عليه، finalement تهرسوا لي زوج creux، تما قعدنا، وال creux généralement نسحقهم. شوفوا كي شباب، زعما يعجبني، انا باغيته هاد ال service، وكي ضاع لي ال creux ça y est ما نقدش نحطه. كيما في رمضان نسحقوا ال creux بزاف، ونسيبكم يبغي يغمس هذا plat بزاف. شوفوا ما نقدش نحط فيه حاجه. مهم فيه l'assiette الكبيرة وفيه المتوسطة وفيه ال creux وفيه هذاك الطويل، وفيه تاني شوف فيه تاني فيه تا السكريه و tasse و sous-tasse. هذا شنو نقول service à table. بصح انا قلت لكم ما شريتش six personnes، ماشي تاع ضياف، هذا شريته ليا، جبته في جهازي. وانا رحت شريت هذاك اللي وريته لكم تاع 20 000، حسبت غادي يجيني معاه، قلت un peu clair بصح ما عليش يجي، بصح من جبته وكريته كاع ما جاش، خطا كاع. وهادو تاع بكري ما يديروش فيهم الغرفيه، ما فيش ال bol، تما خصني وما جاش. وكيما بين نفهمكم غاضني parce que شباب، وثاني عندي الضيق، ما نبغيش نقعد غير نشري، ما بغيتش نعاود نشري service من جديد. المهم وهادو تاني شريتهم، والله ماني عاقل، في بالي 40 000. واه هادو شريتهم من عند بازار زمزم، فيهم هذا ال motif اللي شريته انا، وفيهم هذا الزاوج اللي جاي هكا فيه كي الورده. هادو ماما كان عندها تاع بكري، عندها بزاف، نعقل كي نديرو ملامه ولا كي تجي هكا نديرو حفلة ولا ال pâtisserie علامة la tarte تقطع فيه خطره واحده. وشريت تاني هاد المقله، هادي تاني هاد المقله قصتها قصه. انا ما شريتش مقلة في الحق. شريت واحد الحية دوك نوريها لكم، واحد التبهديله غلطه حياتي درتها كي غاضتني هيا وما عجبتنيش كي جبتها للدار كارثة. زي الحمد لله اللي بدلها لي. كاع الليل وانا نخمم شا غادي نقول له، شا غادي نقول له. هاي المهم الصباح، هي جا الصباح رحت هذه دير 260، بصح تاني ماشي هي تقل مليح وما تلصقش، شاور خطوطه ما يخرجوش ملاح من داك ماشي خارجين. هذا الحية اللي شريتها شفتها هكا، انا قلت علامة مع لي انا ثقيلة، قلت غادي تقطع لي وتربي لي علامة بالخف. انا سيتها، شنو نقول لكم اصحاباتي، ما دير والو، ما تصلح والو. درت ديك الحبة تاع البصل تقعد يخرج لي غير الماء، ما خرج لي لا خضرة لا والو، غير الماء. ديك البصله قاعدة تكور، انا قلت بالك غير من بصله، زدت سيت صوالح واحد اخرين والو. ديك البطاطا قطعتها لي كي الشيبس، قلت حي عليا انا باغي نطيب ولا غادي ندير الشيبس. هي الحمد لله رديتها له، زدت له 20 mille ديال 240 245. المهم زدت له 20 mille ورحت جبت هذيك المقله. قلت لكم ديك المقله الخطوطه تاعها كي تبغوا تشرو باش هكا في الشوي يبان لكم، شرو خطوطه طالعين. انا ما عرفتش شريتها زعما normal، يا هما خطوطه باش ماشي طالعين بزاف. كي شويت فيها les escalopes ما بانوش، دوك الخطوطه ما بانوش تالتم، بصح ما عليش بحر عليها. المهم هادو هما الصوالح اللي شريتهم، يعني قلت لكم كاع les prix تاعها، وليتو تقولوا لي راكي تورينا وما تقولي لناش les prix. وهنا راني نستف في الصوالح اللي شريتهم، نبغي كي نشري صوالح نستفهم مع صحاباتي. هنا هادو اللي راني نستف فيهم، خاصني تاني حاجة كيما اللي راح حدا، حاجة هكا تكون كبيرة نستف فيها، على خاطش انا هادي نسحقها، غير راني حاطاها هنا parce que ما لقيتش، مازال ما شريتش. انا كاين صوالح اللي نكون vraiment باغيتهم، زعما يعجبوني ويكون style في راسي، ما نتقلقش ونشري، نبغي حتى نلقى الحية اللي راها في راسي، parce que ما نبغيش نقعد غير نشري ونعاود. قلت لكم انا كي نشري parce que vraiment هذيك الحاجة تكون خاصتني، هيا حتى نلقى الحاجة اللي راني باغيتها ونشري. وهذوك البواده والله شنو نقول لكم اصحاباتي، رحموني زعما علامة، كنت تلاقوهم غير شروهم، surtout اذا لقيتوهم 10 mille. شوفوا تتقدوا ديروا فيهم اي حاجة تخزنوها. انا عندي تحت ال potager هادوك صوالح الكاطو سعيد ديريهم في les boîtes صغار، وكاين اللي هما كيما هاد les moules تاع السيليكون، هما بروحهم كبار ما يدخلوا في حتى حاجة. هادو لقيتهم تسيت فيهم كلش، هادو اللي يتودروا هاد الطوابع تاع الكاطو كاع علامة. كي تبغي ديري كاطو تغدي نغدا انا بعدا direct لهداك البيدو ونخرج، مش كيما كنت شنقول لكم كانوا في حاله وصاي ما كانش عندي حاجة لي، بصح هكا انا نبغي حاجة اللي تتبلع تاني، ما كان لا غبرة لا والو. كدرت فيهم وعاودت هنا راني نقلع parce que تحمست قعدت نقي كنت باغية غير نستف معاكم غير هاد الصوالح اللي شريتهم. هيا كي رحت لهداك البلاكار قعدت غير نجبد تما، جبدت كلشي وستفت، قلت je profite على قدايا ملي راني قاعدة نستف خطره واحدة عليها. هادوك تاع les moules تاع السيليكون قعدت نلقى، كنت وحدين جبتهم من عند ماما من داك ما تستعملهمش كاع، غير حنا من كنا في الدار كنا نديرو بيهم. هيا كي رحت، هيا قلت لكم كي رحت ديتهم لها parce que ما تستعملهمش. هيا صحاباتي كنت باغي ندير لكم فيديو نكمل لكم كاع صوالح وندير معاكم شوية ستيف، شوية ménage، شوية منا. حتى جات عندي اختي خرجتني قالت لي راهم دايرين promotion منا فوتي نخرجوا نشرو، déjà كانت شافت الثاني تاوعي وبغات تشري. هيا قلع تما الفيديو حبسته، كنت نصور وقطعت لي على الفيديو، وكنا هما سبابي، وكل خطره تلقى لي وحده فيهم تقول لي روحي نخرجوا، روحي نتمشوا، روحي منا. ها من نغيب عليكم ونطول في les vidéos، عرفوا بلي هما كاع des fois كاع ندير ال courage وندير فيديو، كي تجي للمونتاج راني كل خطره في بلاصة يقعد داك الفيديو ما نديرلهش مونتاج. هيا جيت الحشيه تما حتى ال ménage تاعي انا كنت باغي نزيد نكمل فريجيدير، كانت خاصتها شوية نقيها ونستف les boîtes جدد اللي شريتهم ونستفهم. وانا نبغي الفريجيدير كي نكمل خضرتي نكملها ونكمل هذوك les fromages ن profiter نقي. تما كي جات خرجت معاها ما وليتش حتى الحشيه، وليت direct نتقهوى. غادي نتقهوى ونكمل لكم روتين اليوم، وغدوه ان شاء الله نكمل الفيديو ونديره لكم. زعما التكملة نتاع هذا الفيديو تلقوه غدوه ان شاء الله في فيديو واحد اخر. هيا تقهويت. انا هذوك les crêpes نوجدهم ونقعد نطيب، par exemple الصباح نطيب نعاود حشيه، parce que هما يجوا غير حامين. هذاك liquide normal نخليه في الفريجيدير، وكل ما نبغي نشرب، استغفر الله، كل ما نبغي ناكل، كي نبغي نتقهوى ندير نطيب غير وحده على حسابي، parce que نسيبكم ما يجيش يتقهوى حشيه. المهم تقهويت وغسلت مواعيني. النهار فوته كاع كيما هكا، غير généralement حنا العربيات كاع كيما هكا، غير كولي عاودي روحي غسلي مواعين، عاودي روحي تقهوي غسلي مواعين، عاودي تعشي غسلي مواعين، هذاك ما قابلنا. المهم بديت ثاني الفريجيدير كي نقيها، هادوك الصوالح اللي نحكهم اللي نخرجهم كاع نرغويهم نجبدهم قبل باش الغدوه نلقاهم نشفوا في خاطرهم، ما نقعدش نشف. تما انا غدوه من غادي نقي معكم الفريجيدير نستفها. غادي اليوم نغسل صوالح، انا ما نغسلش كلش parce que نقية وثاني غير نمسحها، ما نبغيش ندير غير هذا. des fois كي نحط فيه الغبرة وما نغلفهش، ما نديرش papier absorbant من تحت، هكا هذاك التراب تاع الخضرة ولا الخضرة تتفتت هكا نعناع، ولا des fois من نعزج ما نديرهش في les boîtes. وتاني قلعت هادو اللي شتوني دائما نستف فيهم، كان فيهم كل تاع la tarte، درت la tarte كي جيت نجبدها تعمر هذا. المهم غسلت غير الصوالح هكا باش غدوه قلت لكم نستف انا وياكم الفريجيدير. شوفوا كناس من نبدا ندير الرغاوي ونبدا نقي صاي نتحمس. كنت دايرة نقي غير تاع فريجيدير، تلقيت روحي جبدت كلشي كاع الزاج نقيته. دائما تصرالي نوض على اساس باين نقي حاجة، لقى روحي درت le tour على كاع الكوزينة. المهم نفرح تاني علامة، نفرح من كلشي يقعد يبري. كملت دوك المواعين بالخف وجيت وجدت بسكوي. انا كل يوم نبغي حاجة نتقهو بها، زعما كي تكون كملت لي كيما les crêpes كنت درتهم وكملوا تاليه تقهويت بها، تما خاصني نوجد للصباح، ما نشريش. انا دائما الحاجة اللي نتقهوى بها نخدمها وحدي. درت biscuit normal، درت la chocolat cacao، واحد الكاكاو شريته الشيرات من عند واحد الكاياسون، عنده واحد le goût. بعد انا jamais شريت كاكاو كيفاه البنه تاعها كاع وحدها، ما جاش كي الكاكاو الاخر اللي pourtant غير تاع ميزان. قلت نعاود نولي عنده نسقسيه الماركة كي دايرة. هي البسكوي جا بنين بزاف، même هذيك la crème اللي ندير فيها من الفوقه درت فيها الكاكاو جات روعه خير من الشوكولا، فيها un goût شباب، un goût تاع le vrai chocolat. راني ندير في درت هذاك البسكوي، درت بالك شتوني كلشي حامي في حامي، ما خليتهاش même pas يبرد، درته. وتبغوا ديروا هذيك la crème directe، des fois نخليها تبرد مليح ونزيد لها زوج مغارف هذيك الشونتيي ونديرها بال batteur، تجي تاني شابه، تجي comme une mousse. اليوم درتها غير هكا بالخف، غير كي la crème، درتهم مع بعض وخليتهم يبردوا parce que يد كانت في داك البسكوي ويد في الحشا. هاني ندير في الحشا، بغيت ندير باستا بالخف. هذه هي والله المراة لازم. انا كنت ثقيلة بزاف، كنت باش ندير حاجة، انا اختي كتقول لي كي الزنزله، باش ندير حاجة واش نبطى فيها. ومن بعد مع الوقت وليت ما وليتش خفيفة زعما حتى لتم، بصح شوية بديت نخفيف. يقول لك المراة هذه هي بالسيف علينا نديروه. انا بروحي ما امنتش عقلي، نغسل في المواعين وندير في البسكوي وندير في الحشا. هاني وريتكم تاني المقله، les escalopes كي شويتهم، زعما دشنتها اليوم، كي شويت فيها ما قعدوش هذوك الخطوطه، نشوات نيشان، parce que دوك الخطوط قلت لكم ماشي طالعين. نتوما اذا تبغوا كي تشوو كفته ولا ويجي فيها هذيك اللي جاية هذيك كي الماره تاع الشوايه، غير ما تشروش، ما شروها الخطوط يكونوا طالعين باينين. انا قلت ندير فيها تا الطاكوس ولا هكا نحمره فيه، بصح ما بالك الطاكوس يجي، تنسقسي ونبارطاجيها معاكم من بعد. غير في هذاك الزيت وهذيك البنه وطلق الزيت والماء تاعه، درت crème fraîche. وما تضحكوش عليا، هاد la boîte شريت من سوق الفلاح، شتو يديروا promotion. هذا قال لي بلع supérette تاعه ولا مانيش عارفه، جاب له هذا سلعه تاعه يبيعها، لقيتها 10 000 هذيك la boîte اللي كنت ندير منها. هيا استنوا نوريكم الطوماطيس ونقول لكم. هذا الطوماطيس شريت، درتها تاع اللي درتها في ال moule silicone، ما لقيتش، بغيت ندير sauce tomate ما لقيتش عندي، كانت عندي حبه تاليه. رابيتها وزدت جبدت من ال congélateur. شوفوا pratique علامة كي تبحر لكم ولا تكونوا مقلقين ولا كيما انا طحت en panne، بالخف جبدتها درتها ودرت لها الزعتره و la sauce بالزعتره تجي سليمة. وهنايا les pâtes تاعي راهم يطيبوا. قلت لكم حسبتها فرماج مش هكا، كي بانت لي هذاك ال fromage fondu ينباع في هاد القواطه، هيا رحت جبت زوج. جيت للدار وجيت نخدم بها دروك نضحك على روحي، لقيتها بلي هذيك une crème تاع توم مخدوم هكا واجد، وانا حسبتها فرماج وغادي اليوم ندير بها. هيا صح معليش. درت الباستا هذه هي غير في التصوير ما راش عاطيه كاع حقها، جات شابه وجات معلكه ما تبان هنا ما تبان مليح. ودرت السلاطه، ويا كي نكره السلاطه انا كاع ما نبغيهاش ال vinaigrette. imaginez نعرف نطيب الحاجة الواعره والسلاطه ما نعرفش ندير ال vinaigrette، عمري ولا درتها شابه، يا ندير فيها الخل بزاف يا نديرها مالحة يا نديرها مزيته. المهم ال vinaigrette لا يجيب ما نديرهاش، ما نعرفش نديرها. هيا هذا هو حشانه. درت ديك السلاطه ودرت les escalopes، كنت معطرتهم كاع من الصباح وجدتهم، جات فيهم واحد البنه شغل زيدت لهم الطياب. هذا ماشي محروقين، شوفوا المر اللي راهم طالقينه من تحت، نقول لكم سليمة. تعشينا والحمد لله. وهذا الطباسه اللي تعشينا فيهم parce que انا غسلت كاع المواعين قبل ça y est كنت عييت، بقاو لي غير دوك اللي كلينا فيهم قلت انا هنا تقعدوا. des fois نسيبكم كي يكون مريح ما يكونش عيان يغسل دوك زوج طباسه اللي كلينا فيهم، وكي يكون هو تاني عيان من الخدمة يا نخلوهم الصباح نغسلهم و ça y est. شوفوا الاخر تاعي كي بردت جات سليمة من الفوق غير هكا، درت لها شوية les concassés، واحد البنه فيها كارثة. وهاد la boîte غادوه في الفيديو تاع غدو من داك راني باغي نقي فريجيدير وكاع هذا غادي نفطر بيه. هذا تشوفوه في الروتين تاع غدوه غادي نحمي في ال micro-ondes ونفطر بيه. انا ندير الحسابات، ها نتمشوا حسابات، كي نعرف باللي نسقسيه نقول له غدوه تجي تفطر يقول لي لا عندي خدمة، هي ça y est نقول الله يسهل فطوري انا راه واجد، نوض ن profiter نقية surtout mais ما نخدمش. هيا هذا هو cuisinière تاعي مستيكيتها. غدوه نوريكم وحده كاز قالت لي كيفاش تنقي ال cuisinière تاعك، غدوه نوريكم. هنا هادو راني حاطتهم هنا parce que ما عنديش وين نديرهم، ماشي زعما غير راني غير هكا، ما عنديش الكوكوطه بعدا ما عندهاش بلاصتها. وهذيك القدرة الصغيرة شراتها لي اختي، قالت لي ديري فيها الحريره في رمضان تجي بنينه. هيا ça y est هاني وجدت لنسيبكم باش غدوه يتقهوى، ما نوضلاش غدوه نصبح راقده، نوض زعما في خاطري ما نوضش كاع. des fois كي نصلي الفجر نولي نرقد ونوض في خاطري باش نقي، علاش شكون نقعد له من الفجر نطيب قهوة ونقعد نعيا ما نقيش à l'aise. هاني وجدت له كلش، حطيته حتى القهوة ال poudre parce que غسلت الاخر تاعها كان كمل غسلته باش وانا نديرها في فريجيدير باش يشوفها. وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله نكون خفيفة عليكم. نتلاقوا غدوه ان شاء الله في فيديو جديد. نقول لكم goodbye.